صباح النور. بسوي fried chicken sandwich باستخدام زيت نور ذرة بلس، هذا منتج جديد عندهم. ابي بصل اخضر وبقدونس، نص بصلة صغيرة، فصين ثوم، ملح وفلفل، فوقهم زيت زيتون حار، خليهم ناقعين فيه. بعدين ابي روب، فوقه قشر ليمون وعصير ليمون، بصل بودر، شوية ملح، وفص ثوم صغير. خلطهم وخليهم بعد في صحنين، واحد راح احط فيه روب وبيضة وفلفل حار، خلطهم. الثاني فيه طحين، ملح وفلفل اسود وبابريكا، وهم خلط. اقص صدر الدياية واحطها بالبيض، بعدين بالطحين، بالبيض مرة ثانية، وبالطحين مرة ثانية. اسخن زيت نور ذرة بلس، لونه فاتح وهذا يدل على انه صافي ونقي. لما يصير حار احط الدياية وبس. خبزة محمصة فوقها من الروب مخلل، الدياية المقلية وجبنة بوراتا شقها بالنص، حطها فوق كذي، فوقها البقدونس والبصل مع الزيت، أصكها وأقصها بالنص وأقدمها في صحن نور. هذه سندويشة لذيذة وايد، سويتها مرتين قبل ما أصور ال post هذا. هذه حق اللي معاي، سندويشة وايد لذيذة بس وايد تتلف لما تاكلونها من كثر الجبن والصلصة والخضرة، والدياية وايد متينة ولذيذة. الدياية كبيرة بزيادة بس لذيذة، شيء عجيب. زيت نور الذرة بلس غني بفيتامين الألف والدال والزنك، وتقدرون تتابعونهم على انستغرامهم نور ارابيا official.